أول ما فتح عيني زي زمان بنادي على حبيبي ونور عينيا وذكرياتي. كانت زمان عيني تفتح بتلاقيه، دلوقتي بندهله بقلبي ومش لاقيه. وحشني صوته ولمسته وسكوته وكلامه وتفاصيل كتير قوي حلوة بينا في أيام. ده هو اللي كان في حياتي أقرب حد ليا، كان الأمان دايما لقلبي والعناية. الدنيا دي بنت لذينة عمالة بتخبط فينا، وفي ايه هنعمله بإيدينا؟ طب نعمل ايه؟ إنسان حلمت ببكرة معاه ورتبت نفسك كده وياه، وفي لحظة بقى مش من حقك تسأل عنه.